السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، كلشي مزيان. كنت معايا في فيديو جديد هنايا، كنت مع سيد المختار، كنت معايا مسافر لواحد المدينة جديدة هنايا في المغرب. هذا كنت معايا كنصور دابا سيد المختار هذا في طريق الصويره بين مدينة الصويره ومراكش، كتشوفوا معايا. المهم صورت لكم هذا الفيديو هذا باش من بعد غندير لكم هذا الفيديو اللي غنمشي ليه دابا، اللي غتكون ان شاء الله في قريبا في هذه القناة هذه تكون فيديو جديد على هذه المدينة اللي غنمشي لها. كنت مع الجولة هنايا، كنت معايا دابا غادي في الطريق، ها انتم كنت معايا كيفاش داير مع الشتا ما كايناش، كل ربيع لا والو، الجو خاوي هنايا. كنت معايا الارض دايرة هنايا في الطريق هادي بين مراكش والصويره، غادي دابا طريق سيد المختار دابا هادي، دابا غادي تمشي لتفتاش قريب ليها، غنخليها حتى هي كتشوفوا معايا. صراحة الطريق واعرة، حتى الجو كيبان واعر، واخا الأرض ما كاين لا ربيع لا والو، صح ربيع كيكون الجو هنايا واعر، كنت المنظر مزيان، كيبان يتشاف. تشتركوا في القناة وبارطاجيو الفيديو.